شنو راح تسوين اذا كنت انا زوجك وضربتك وقعدتك ثاني يوم الصبح وقلت لك بصوت هادئ أنا آسف، قومي سوي لي بيض وطماطة، شنو راح تسوين؟ ومدى المرة تاخذك ومدى المرة تقتل انت. ها؟ شنو هسه؟ حتى علي؟ هذا الصديق؟ شنو هذا؟ تاو مين انت؟ هسه هم يطلع بالشارع والصديق دو شوف شواربه. ولك شنو هذا وسخ؟ ها؟ شنو صخام؟ شنو شواربك؟ شنو هذا؟ والصديق؟ توفيق ابويا. هسه اللعبة تروح، هاي شنو؟